كان أشد الناس حياء، يعني مثل ما نقول ما يحرج الآخرين. إذا أخطأ، إذا أراد أن يعلم، أراد أن ينبه، فكان عليه الصلاة والسلام يقول: ما بال أقوام يقولون كذا وكذا. وإذا أخطأ أحد يأتي إليه عليه الصلاة والسلام بهدوء، بعبارة لطيفة، لا يعاتبه عتابا شديدا، لا يوبخه. نعم، مع أن بعض الأعمال قد تكون شنيعة. مثال الحديث الذي في صحيح مسلم أن الرجل الذي جاء إلى مسجد النبي عليه الصلاة والسلام وبال في طائفة المسجد. يعني تصوروا هالحين كيف إنسان يجي يبول قدام جماعة جالسين في مكان، حتى لو كان ما هو مسجد. والله فعل شنيع وغريب وقليل أدب وما إلى ذلك. ولكن يعني الناس في بداية الإسلام ما كانوا يعرفون، ربما كان هذا الرجل أعرابي متعودا يبول في كل مكان. المهم ماذا فعل النبي عليه الصلاة والسلام؟ قام إليه الصحابة إلى هذا الرجل قال: دعوه لا تزرموه، يعني لا تخربون عليه، لا يؤذي نفسه بعزكم الله البول ولا يؤذي ثيابه، دعوه لا تزرموه. فلما قضى بوله قال: صبوا على بوله ذنوبا أو سجلا من ماء. وناداه النبي عليه الصلاة والسلام وقال: إن هذه المساجد لا يصلح فيها شيء من هذا، إنما هي لذكر الله والتسبيح والتهليل وغير ذلك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله أكبر، إنه الرحمة المهداة عليه الصلاة والسلام. نعم، تصور اليوم واحد يفعل هذا عندنا اليوم، ماذا سنفعل به ونشن عليه ونتكلم وإلى آخره. فلذلك انظر إلى لطفه ورحمته عليه الصلاة والسلام.